إذا مساء الخير، السلام عليكم، أهلا بكم بالهاي الإديتنج توتوريال بانجليزي يا مرسي. تعليم مونتاج على سوني فيغاس. واليوم عندنا شلون تسوي صوتك هيجي هلو هيجي صوت. وهيجي. هلا شلونك هلا. فيلا نبدأ. فنجي المكان نريد ننعم به الصوت ونقصه، بعدين ندوس هاي الدقمة ونختار هاي اللي على ما أعتقد اسمها pitch shift وندوس add، بعدين اوكي. راح يطلع عنا هذا، نحط صح هنا. واذا كنت تريد تنعم الصوت او تسوي يعني الصوت الناعم او مثل مال مينيونز، راح تيجي هنا تعليه شوية هلو هيجي صوت الى ان توصل للنتيجة اللي تريدها. واذا كنت تريد تثخنه او تسوي يعني فتيجي نفس الشي تسوي، تخلي صح هنا وتنصي. هذا هو الفرق الوحيد. هلا شلونك هلا. وهم تبقى تعدل هاي لان توصل للنتيجة اللي تريدها، والنتيجة راح تكون هيك. هلو هيجي صوت وهيجي. هلا شلونك هلا. وهاي شكرا. يا اخي شو حسيت من زينت هيجي؟ صدق تحجيني خراب يوم.